الحمد لله. بس الف حمد وشكر ليك. تقوم قايله طيب الحمد لله، بس كده خلاص. ادم انا ما تمداش مع الكلام مع اللي قدام مني، واخد ودي بقى معاها في الكلام، وفي هات وخد والكلام ده، والله بيبقى غصب عني. لا اقطع على طول. الحمد لله، ربنا يا بنتي يعافيك ويعفى عننا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي وحشتوني جدا جدا. ازيكم؟ ويا رب كده تكونوا بخير وفي احسن صحة وفي احسن حال يا رب يا رب يا رب. تعالوا ننزل كده نشوف رجلنا هتودينا فين، وفي نفس الوقت نغير جو. قعدنا في البيت كتير وزهقنا بصراحة. انتوا عارفين بقى ايه العيا مر. يلا كده بينا نتوكل على الله ونشوف الفيديو بتاعنا هيبقى ماشي ازاي خطوة بخطوة. بس ثانية واحدة كده، بصوا عايزة البس حلق كده، عايزة البس حاجة كده حلوة جميلة، بس مش عارفة. طبعا كده كده هلبس الطرح، واخدين بالكم؟ بس ممكن وانا قاعدة عند ماما كده اقلع الطرحة، اقعد كده ابقى عايزة كده وشي كده. بيقولوا الحلقان الدهب بتدي الوش حلاوة، واخدين بالكم؟ فهو مش دهب طبعا، هو صيني، تمام. بس بإذن الله كده ندعي ربنا ان ربنا يرزقنا كده بإذن الله ونلبس الدهب. يلا بينا. انا عارفه يا دمي خفيف شربات، والله ده انا شربات كده 15 مره. مشينا من نفس الطريق ده كتير، وبيني وبينكم انا بحبه جدا جدا. الطريق ده بالذات انا رايحه لماما، تحسوا كده الناحيه دي عربيات والناحيه دي سور، فتحسي مفيش احراج كده وانتي ماشيه، مفيش ناس كتير تغلس عليكي، مفيش ناس كتير تبصلك وتقولك انتي عايزه ايه، انتي بتعملي ايه، هو انتي ليه رافعه الموبايل. متضايقه جدا يا جماعه، متضايقه قوي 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 قوي. حصل لي اليومين اللي فاتوا حاجات كتير قوي، وقابلت ناس ما كنتش احب اقابلهم، وحاجات كتير قوي. اكيد طبعا هحكي لكم في لايف، في بث مباشر. انا يمكن اروح دلوقتي لماما اعمل بث مباشر عندها وايه، ونتكلم كتير ونفضفض واقول لكم على اللي حصل لي في الايام اللي فاتت دي كلها. بس بصوا، احتمال اعمل اللايف البث المباشر الاول، وبعد كده ده الفيديو ده هنزله تاني يوم. بس انا حبيت كده اعيشكم بس اللحظه اللي انا فيها. حاسه ان انا زي ما اكون فقت، خرجت من حاله اكتئاب رهيبه كنت فيها. كنت عايزه بس اديكم طاقه ايجابيه، يعني اعيشكم معايا اللحظه اللي انا فيها، مش كل مره نزعل ونكد وعايه وقرف. لا، عايزين كده نبقى كويسين المره اللي جايه، الايام اللي جايه، وربنا يبعد عننا الوحش ويبعد عننا العين الوحشه والنفس الراضيه واصحاب النفوس الضعيفه. يلا نعدي الشارع، يلا نجري كمان، مش نعدي بس بالراحه، نجري. بس ربنا يستر طريقنا يا رب، كده يستر طريقنا ويبعد عننا اصحاب النفوس المريضه. يلا اجروا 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 معايا، اجروا. النهارده اليوم او الفيديو النهارده كله طاقه ايجابيه باذن الله. دخلنا، بس ده مش الحاره المصريه بيني وبينكم، الشارع ده الشارع بتاعنا. بصوا الاطفال في الشارع بيلعبوا. تيتا فوق، تعالوا اصور. تيتا فوق وماما فوق، الاتنين في حد معاهم. طب انا طالعه لهم. عايزه اقول لكم ده حفيد جارتي الانتيم، جارتي معايا من ابتدائي والله، وده حفيدها، اول حفيد ليها. عندها حفيد محمد وعندها بنوته بس انا مش فاكره. بس هي مش في البيت هنا بقالها كتير، فانا هخش بس اشوف ماما اطمن عليها واديها حاجات انا جايبها لها، وبعد كده اطلع لها. خليكم معايا، يلا نخش لماما. بصوا يا جماعه، انا اول ما جيت عند ماما هي عامله بسله والله ورز. انت كنت عامله رز؟ امال البسله تتاكل بايه؟ يعني انت كنت عامله رز، طب بعتي ليه جبتي ده؟ قعدت تقول لي كلي كلي كلي. قلت لها انا مش جعانه، كنت لسه فطرانه وجايه بقى زي ما شفتوا كده، عندي باور كده وحماس كده انا فرحانه ومبسوطه ان هي نزلت يعني، وبقيت مش مصدقه ان هي الحمد لله. اتفاجئت، قلت الحمد لله على السلامه، مفتقدينك. ما هو انا لو ما خرجتش نفسي من اللي انا فيه هفضل فيه.
هفضل تعبانه، هفضل مكتئبه وكئيبه، وهكئب على اللي جنب اللي معايا، واللي معايا يكتئبوا مني. هو انت لسه بصوا كده. انت كأبتيهم. فلازم بص لازم انشي هي نفسي كأبتهم يا كده. جماعه، فلازم تعمل ليه عمليه لا ده. انا الحمد لله ما بكئبش حد. انا لازم كده انشل نفسي من المكان اللي انا قاعده فيه عشان اخرج من الحاله اللي انا فيها. والحمد لله ادينا ايه خرجنا، من بيت وتحسوا كده ان لبيت. احنا كده مهيبرين. فربنا يعدي اليوم ده على خير يا رب. وتملي كده اما نفرح او نحزن بنقول خير، اللهم اجعله خير. ربنا والله ما العظيم. يجيبش حزن ولا يجيب ربنا ما حاجه يجيبش وحشه. حزن ابدا ابدا. يا رب. المهم مامتي بقى بعتت جابت لي كده ايه، اتفضلوا معانا. بعتت لي جابت لي كفته، مع العلم ان لو قالت لي ان في رز كان زماني سخنت الرز والبسله وكنت كلت. تمام. بص يا جماعه، اللي كنت عايزه اكلمكم فيه ان ممكن ان انتوا تعرفوا حد او تعاشروا حد بدل ما يصدر لكم طاقه ايجابيه بيصدر لكم طاقه سلبيه. ممكن الحاله اللي قدامك اللي بتحكي لك عنها، او واحده مثلا ايه ما معناه، مثلا انت قاعده مع واحده، فواحده بتحكي لك حاله كئيبه هي عايشه فيها ومشكله كبيره، فتلاقي نفسك ولا تستمعي لها اساسا. تلاقي نفسك والله غصب عنك بتلبسي الشخصيه دي. غير الحوار على طول. ما اعرفش، انا من النوع اللي انا ببقى قاعده مستمعه. لا اتعلمي. وببقى عايزه اللي ايه يعني اهدي اللي قدامي، واحاول كمان ان انا ادور معاه على حل وللمشكله اللي هو فيها، واحاول ان انا اخرجه من الحاله اللي هي فيها. بس المشكله ان انا اللي بيلبسني هتيجي على دماغك انت الحاله دي. ده اللي انا اكتشفته فجاه، وحسيت ان انا متقمصه نفس الشخصيه ديت. لا، ما انا بقول لك اهو، تغيري الموضوع على طول، يا اما تسيبي المكان وتقومي تبعدي. كلمت حد بقى بيفهم في حاجه زي كده، مختص في حاجه زي كده، حاجه في التنميه البشريه والحاجات العلاج بحاجات معينه، الحجامه والمش عارفه وايه، الله يعني حاجات زي كده. فاهمني؟ اهم حاجه فاهم ودارس حاجه اسمها تنميه بشريه. تمام. فقال لي فعلا الحاله دي ممكن تحصل، ان انت تبقي قاعده بتتكلمي مع حد بتقتبسي او بينقع عليكي، بالبلدي بينقع عليكي الحاله اللي هو فيها. شفتي بقى؟ طب انت ليه بتوصلي نفسك لكده يعني؟ اصل انت هتبقي قاعده مع حد، معلش كده. سيبيني تعبانه لو سمحتي. بصي انت تقولي سيبيني معلش لو سمحتي. لا هتقولك انت ايه، لا معلش والنبي. اقل حاجه يعني اقل حاجه هتقولي لها لا ايه، لا. مالك يا حبيبتي، فيكي ايه، لا يا حبيبتي شكرا. عامله ايه، او ازيك عامله ايه، فهترد عليكي المفروض تقولك ايه، الحمد لله كويس. بس لا ده انا فيا وفيا يا ساتر يا رب. وجبت وحصل لي اتعلموا. وحصل لي اتعلموا من غير حتى ما اقولك مثلا ايه. احنا تملي كده لما بنتكلم نقول ايه، اشتكيت لك العافيه، انا تعبانه شويه، وادعي لي ايه دعواتك ان ربنا كده ياخد بايدي. انما في ناس ما فيش لا في بقها لا ما شاء الله ولا اشتكي لك العافيه ولا يا اختي، ولا الكلام بتاع الناس ولا معلش مش عايزه ان انا اشيلك همي، ما تحكيش من اساسه بقى. لا مشكله المفروض ما وهتعدي تشكيش مثلا. المهم ان انت تاخدي بتلبسك الحاله ديت، وبعد كده اما تيجي بقى تشوفيها بعد كده وانت خلاص بقى تسالي تلاقيها كويسه ومبسوطه وبتفرح واكني مفيش حاجه حصلت. طب انت اما انت ظروفك اتحسنت وبقيتي كويسه ما اتصلتيش؟ طب ليه ربنا قلتي يديها لي على ايه قد نيتها ان شاء الله. يا ام سيف ولا يا ام روان ايا كان، انت بتقولي لي ايه ده المشكله اتحلت والحمد لله وكويس ان تشكرني حتى على انها فضفضت ولا ايه. مفيش. ففعلا اللي يقولك ايه انت يعني، في مثل يقولك احنا في احزانكم مدعيين وفي افراحكم منسيين. المثل ده ما كدبش فعلا يعني. دي عشان مش هاكل لوحدي. لا انا مش عايزه والله ما هاكل انا لوحدي. واكله. لا والله أنا مش هتتبلع. لا ما انا واكله اساسا. مش هتتبلع. انا ما اعرفش اكل لوحدي. والله انا ما اعرف اكل لوحدي. طب بس اعملي سندوتش كده وكلي. صدقيني يا ليلى. امسكي ده وبصي. انا مش عايزه. شايفين الرغيف حلو؟ لما امسكه لكم بصوا الرغيف
قد الكف. مش عايزه ايه ده، يا دوبك كده مسح زور. امسكي يا ماما، شاركيني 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 شاركيني. خلي اللقمه كده ايه تحلى. وانتوا عارفين بصوا بقى ايه، صباع الكفته يستاهل بقكم، يستاهل بقكم. وغير كده وكده الاكل هتاكليه في بيت العيله او عند امك والله بيبقى ليه طعم تاني. يعني انا من النوع اللي ممكن اجي، ممكن لو الاكل طازه اكله، الاكل بايت اكله. ما عنديش اقولك لا ده طازه فريش ولا ده بايت، لا مفيش. انما عشان ما اضحكش عليكم، لا احب الرز يبقى طازه. وهي لما معمول امبارح وتسخنيه في الميكرويف ايه المشكله؟ مفيش مشكله. وانا قلت طيب. وانا ما اعرفش اصلا ان فيه، انا اصلا ما اعرفش ان فيه رز. انا حتى اللي عارفه، انا بقولك، عارفه طبع عيالي، انا بحسبك. انا عارفه طبعهم كويس. اللي ربى خير من اللي اشترى. يا رب خير من اللي اشترى. واحنا قاعدين نحلم في احلام، احلم يا ماما احلام. وبعدين حلمت لها ان احنا قاعدين بنعبي في شنط في جنيهات فضه، وبقول لها الله يا ماما الحلم جميل وجنيهات فضه، ده خير جاي ورزق جاي. والله قلت لها الفضه حلوه. ناس المنام. بقى فسروها لنا على انها الفلوس المعدن زي الجنيهات، يعني المعدن بتاعتنا المصريه دي. قالوا لي لا، مش تفسيرها مش حلو ومش خير. فلو عندكم فعلا فكره عن لا تفسير انا اعرف ان الموضوع ده، الفضيات دي بتبقى حلوه قوي قوي. الموضوع ده قولوا لي. الفضه غير الفلوس الفضه، الفضه غير الفلوس المعدن الفضيه. فقالوا لي لا ده بيبقى بعيد عن السامعين يا رب كده، وربنا يعافينا ويعافيكم. بيبقى تعب شديد، بيبقى غم، بيبقى كده. ربنا يعافينا ويعافيكم يعني. فهل فعلا تفسير النقود الفضة وحش ولا حلو؟ يا ريت ايه تفيدونا في كومنتات في حاجة زي كده يعني. بس اللي انا مؤمنة بيه ان اما نحلم اي حلم نفسره خير، على انه خير وكويس ومفيش اي حاجة. عشان ايه؟ ما يبقاش في حتة التشاؤم والكلام ده كله. واحنا ما بنحبش ان احنا نتشائم ايه من اي حاجة عموما يعني. طب انت بتحبي السلطة الخضراء؟ لا والبطاطس والطماطم ملعلعة. المهم لما بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. لا اله الا الله. اذا نسيت فاذكر الله، فاذكر الله. لما لقيت نفسي بقى ان انا لبست الحالة اللي انتوا شفتوني فيها كده والتعب، والله يا جماعة وما كان ليا نفس حتى ان انا افتح الموبايل ولا اصور ولا اي حاجة. اقسم بالله حاجة كده مخلياني قاعدة في مكاني، ما بقومش من مكاني خالص. مش عايزة اعمل اي حاجة، نفسي مسدودة عن اي حاجة. اقسم بالله زي ما بقول لكم كده. عايزة اقول لكم بخش على السرير جسمي كله بيتلوى والله، وتعب من اول راسي هنا لغاية صابع رجلي. ربنا يعافينا ويعافيكم، اشتكيت لكم العافية. انا كنت في حالة غريبة جدا جدا. فقلت لا النهاردة لازم اقوم، لو حتى هتعكز على اي حاجة، لا هقوم. البس كويس، الف طرحتي واخد تخرجي بعضي نفسك من المود اللي انت فيه. انزل من البيت بس. حلو البابا غنوج. ده اللي حصل. حتى لو شفت اول فيديو انا كنت مبسوطة جدا. وما جيت لماما هنا حتى هي استغربتني، لاني كانت اليومين اللي فاتوا كنت كل ما اجيلها لابسه العبايه السوداء، وما بخرجش من العبايه السوداء، وراحه جايه بيها. تلبسي العبايه السوداء تاني؟ والله العظيم تحسوا كده ان العبايات كده، العبايه السوداء بتلبسنا. فعلا. اللون الاسود بيلبس صاحبه. لو استمرينا ان احنا نفضل كده لابسين فيه، هو اللي بيلبسنا مش احنا اللي بنلبسه. صحيح. بس فالحمد لله والشكر لله احنا بخير وكويسين الحمد لله. طول ما انتوا بخير الحمد لله. واتمنى كده ايه نفضل كده على طول كده مع بعض. في نفس الوقت بقول كده ربنا يدي كل واحد على قد نيته. بس ممكن تكون هي، والله اعلم، انا مش هظلم حد، ممكن تكون الشخصية ديت ما تقصدش مثلا ان هي ترمي عليا زي بيقولوا بلا،
لا ممكن تكون بتشتكي مثلا كده، انا مش عارفة، بس انا بتكلم على الحالة اللي انا يعني اللي انا لقيت نفسي فيها. استغربت نفسي، ومع ذلك ايه يعني ما خليتش عقلي يودي ويجيب، لا كلمت حد، يعني حد اعرفه في التنمية البشرية. التنمية البشرية علم كبير قوي، حلو قوي، واللهم صل على النبي. كان ما لو كنت كلمتيني انا كنت اقول لك. انا التنميه البشريه نفسها. في ايه يا بنتي؟ انا جيت بقى للبشرية كلها بقى. ايوه، للبشرية كلها. ام البشر. اه والله. هقول ايه؟ اذكري ربنا على طول والله، يعني ذكر ربنا والله على طول في بقي. بس انا اول مرة في حياتي جرالي حاجة زي كده. اول مرة ان انا ما بقاش مش عارفة اقعد، مش عارفة اقف، مش عارفة انام. في حاجة محسودة كانت والله. في جسمي. انا قلت لك محسوده، والحسد ده اتذكر في القران. بنقول ربنا نزل لنا حصن عشان الحسد، نزل لنا المعوذات. كنت كتير بقول لك ايه، بقول لك ايه، قولي كده، انا بقول لك ايه. حطي كفك الاتنين على بقك، واقري المعوذات، قل هو وتفلي الله احد، وتفلي وملسي على وشك والله. وجسمك على طول اقولها لها. امسحي جسمك كله كده بالايه، بقرايه القران اللي قريتيها المعوذات على جسمك وآية كله. الكرسي، لا اله الا الله. بس اقسم بالله يا جماعه، اما تبقى يعني لو حالتك النفسيه كويسه وجسمك فيه ايه، بتبقي كويسه وبتروحي وبتيجي وبتعملي النفسية كل طبعا حاجه. طبعا. انما طول ما النفسيه في حاجه زي يكون خانقاني كده وانا مش عارفه ايه هي، بحس ان انا لا، انا مش قادره اقوم من مكاني. تقومي تتوضي، اقسم بالله حاجه تتوضي كده. على طول بالميه، وتقومي مصليه ركعتين بفك الدقيقه، بنيه فك الدقيقه، والله. وتسالي ربك وانت كده بتصلي: يا رب ارفع عننا الداء والوباء، يا رب ابعد عننا المرض، ابعد عننا العين الحسوده، يا رب اكفينا شر الحاسدين والحاقدين. وتقعدي تقولي كلمتين كويسين. الانسان طبيب نفسه. انا جيت لك بس. هنا عشان ترقيني يا ماما. طيب، انا ارقيكي بقى، وانا ام واخده بقى الايه. شفتوا ده اللي اقصده بقى. شفتوا بقى. بس انا ايه اقول، لا بشتكيتك العافيه يا ماما. النيه انا ما بحكي لك، بشتكي لك انا نيتي ايه. انا نيتي والله كل ايه. اللي بيجي برقيه والله، اذا في كان ناس، في الولاد واحده اذا كان قالت لي ايه، البنات. ده كل، خدي بالك، ده كل شكوى بايه، برقوه. برقوه. يعني معنى كده انا لما افضل اشتكي يبقى انا برقي نفسي. ترمي بلاها عليكي. يعني في نفوس بالشكل ده. انت على نياتك وما انتش واخده بالك. لا انا من النوع اللي اسمع، ممكن اسمع حلو قوي، فانت ما تعرفيش للناس. بقى هي نيتها ايه. بس فربنا يدي بس كل واحد وربنا يديها على قد نيته. نيتها ان شاء الله. وعلى نياتكم ترزقون ان شاء الله، يديها على قد نيتها. بس لاني المفروض انا اشتكيت لك وفيا ما حالتي يبقى كويس وبقيت كويسه، على الاقل ارفع سماعه التليفون واقول لك مثلا انت عامله ايه، اخبارك ايه، انا بقيت كويسه وبخير، شكرا مثلا ان انت استمعتي لي، شكرا لله ان نصيحتك صدرك حلوه كان واسع وصدري ليا. وانا عملت بنصيحتك كلمه كده مثلا. انما لا، يشتكوا ويستخبوا يختفوا. دي تعلمك بعد كده. بعد كده طب وانا ما عملت لك تستمعيش ايه؟ بقى انا لحد عملت لك تاني ايه؟ خلاص خالص. وبعدين لما حلمنا الحلم، لما حلمت النقود الفضة ديت، اتقال لنا فعلا ده بيبقى حسد. انت بتحسي كده، بتحسي ان حاجة تفسيرها غم او هم او الكلام ده كله. انت بس علشان ايه حاطه في دماغك. والله وانا ما بحطش، والله ما بحط في دماغي انت بقى لا المواضيع حسد دي خالص ولا الكلام ده كله. بس انا بتكلم بناء على اني انا كنت في حالة غريبة. الحمد لله، نشكر ما كنتش ربنا. انا، لما كنتش انا. نشكر ربنا ونحمد ربنا على كل حال. انا بمسك الموبايل وبصور وبروح وباجي وبصور، انما ما تبقى فجأة لا، مش عايزة امسك، مش عايزة اصور، مش عايزة اروح في حتة، عايزة اقعد مكاني على الكنبة في بيتي، ما بقومش من مكاني. العين فلقت الحجر.
ما اقومش حتى ان العين انا اقوم اعمل فلقت الاكل. لا الحجر. مش هعمل اكل، اعملوا انتوا اي حاجه، مش عايزه اعمل حاجه، عايزه احط استعيذ بقى الحاجه بالله من وكده. الشيطان كده. ففعلا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بالظبط. وتقري المعوذات، وتقري ربنا قل هو يعينهم. الله احد، وتقري الفاتحه دي. ممكن تقري الفاتحه 7 مرات في ايديكي كده، وتملسي على وشك فاتحه الفاتحه. والله وقالوا بس. لي، والله قالوا لي 7 مرات الفاتحه. في الكومنتات والله الناس قالوا لي. بس انا مش بتكلم يا جماعه على اني مثلا، او مش بوجه لكم انتوا كلام، بقول لكم انتوا بتحسدوا. اصل احنا مش احنا ممكن مش نكون هنمسك بنحسد واحنا ألسنة مش الست عارفين. اللي قاعده تكلمك. مش هتقدري ان انت توقفيها او تقولي لها ما تقوليش او ما تحكيش. انت خلاص حطيتي نفسك قدام الموقف وبتستمعي بقى. انا بقعد كده وما انتش واخده بالك ان انا قاعده بشرب. ما غلط ده يقولك لو حتى كده اخد بعض واتنقل من المكان، اقوم من المكان اللي انا قاعده فيه. مشكلتي اني ما بحبش احرج حد. اعتذري باي حاجه، ولا اكسف طبيعه حد يعني. والله ما فيش بعد روح البني بس ادم. انا ما بتكلمش غير اما يكون فعلا الحاجه انا حاسه بحاجه ملموسه، عشان كده اتكلمت فيها. وبعدين انتوا كلكم كده من زمان ولاد، والله يا جماعه مش علشان ما هم كده بالنظره. نجمكم خفيف. اقول لهم انتوا نجمكم خفيف. يعني بقى نجمنا خفيف يعني لغايه دلوقتي انا ما اعرفش. سبحان الله. كانت حتى امي الله يرحمها كانت تقول لنا الكلام ده، خدوا بالكم، حصنوا نفسكم. دايما كانت تقول هاتي الملح الرشيدي ده. يعني انا مش عايزه يعني اعتقد في الحاجات دي قوي، سايباها على ربنا، لان احنا احسن من القران والصلاه. احنا يعني حاجين بيت الله الحمد لله، وعارفين ربنا كويس قوي قوي الحمد لله، وما بنعتقدش في الحاجات دي. بس ارجع واقول الحسد موجود. انا بقى بحصن نفسي بيني وبين نفسي، بيني وبين نفسي. اقرا المعوذات، اقرا ده الفتحه دي علاج لوحده. الفتحه طب انتوا لما حد يجي وفجأة تقولي لحد مثلا احنا تملي اللي يقول لنا ايه عامله ايه، الحمد لله بخير، الحمد لله بيزعلوا طول ما انتوا. طب تصدقي لما انا بقول لحد الحمد لله بيزعلوا ان انا بقول الحمد لله. يقول لك انت بتقطمي ليه؟ بالظبط. بتقطمي انا ليه؟ اقطمها بقى عشان ما تزيدش. عامله ايه الحمد لله. ايوه احنا نقول الحمد لله، انما انا بقول لك عامله ايه. انا كنت اعرف ناس كده برضه. ده في ورا بعض رصتهم لي رصت. انا كنت برضه اما اتكلم مع حد او يقعد كده عامله ايه او الحمد لله، تقوم رد عليا تقول لي يعني ما فيش غير الحمد لله في بقك. طب قولي مثلا عامله ايه، طب اعمل ايه، اسوي ايه. اقول لها في بعد حمد ربنا انا ما بقولش غير الحمد لله بس الف حمد وشكر ليك. تقوم قايله طيب الحمد لله بس كده خلاص. ادم انا ما تمداش مع الكلام مع اللي قدام مني، واخد ودي بقى معاها في الكلام، وفي هات وخد والكلام ده، والله بيبقى غصب عني. لا اقطع على طول. الحمد لله ربنا يا بنتي يعافيك ويعفى عننا كده، ربنا يصلح حالك وحالنا، ربنا يهدي لك العاصي، ربنا كده وخلاص، وسلام سلام. انا هسمع كلام ماما من هنا ورايح، ولو حد اشتكالي هي دي الحقيقه المفروض. ربنا يعافينا ويعافيك بالظبط، ربنا يعفو عننا جميعا بالظبط. امين يا رب. لان في فعلا نفوس والله العظيم انا ما اعرفش كده، انا بكتشف لا في نفوس خبيثه بعيد عني، في نفوس وحشه، نفوس وحشه خبيثه، بدليل وما تطمنيلهاش. بدليل ان اللي بيحصل ومش كل حد سمعت تثقي فيه. بس الحمد لله على كل حال. اشوفكم على خير بقى فيديو جديد الحمد لله كثير. احنا وبعدين احنا في شهر كريم، احنا في شهر شعبان، الشهر الكريم اللي بترفع فيه الاعمال الى ربنا سبحانه وتعالى. تعالي في النص الاخير بتاع بالليل كده، واحنا دي بنبقى مع بعض على التليفون، اتوضي وصلي وقعدي ادعي ربنا وامسكي المصحف اقري فيه شويه، وربنا يدي كل واحد على قد نيته. هو بقى ربنا اللي يعلم بيهم، بقى ربنا اللي عالم بيهم. انا عشان كده بقول يديهم على قد نيتهم، خير يديهم خير، شر بقى وقاصدين. الناس بتنتهز الفرصه دي، الشهر الكريم ده اللي بين رجب ورمضان، ربنا يبلغنا ويبلغكم رمضان ان شاء الله على خير، وانتوا في صحه واحسن حال ان شاء الله.
يا رب. بننتهز الفرصة دي ان احنا نتقرب الى الله سبحانه وتعالى، ونعمل ايه؟ ونتصدق وما حدش يجيب سيرة حد، والنميمة لا، والكلام لا، وقال وخد وهات معانا في الكلام لا. ولا معلش، احنا في شهر رمضان، احنا في شعبان، والمستحب الاعمال الخير. لو هتقول لك فلانة قول لها معلش لو سمحتي ما تجيبيليش سيرة حد بعد اذنك، على طول تقطميها. في ناس كده وحشه قوي انت تقومي قايله لها معلش ما تجيبيش سيرة حد، معلش الله يخليكي، احنا في شهر بقى مش عايزين ايه نشيل نفسنا ذنوب. ما بنحبش النميمه، ما بنحبش بس. نتكلم على حد، احنا ده من طبعنا، وربنا يعافينا ويعافينا. وانا كتير اقول الكلمه دي لاولادي وكل حبايبي، البعد عن الناس غنيمه. بس البعد عن الناس غنيمه يا جماعه بجد. ما هو الناس اللي مش عارفه ايه من غير ناس ما تداس. لا معلش، مش اي حد. انت كفايه مشغوليتك في بيتك، مشغوليتك باولادك، هي قالت فعلا مش فاضية. الكلمة، مش اي حد بالظبط، مش أي يعني حد. حرام. وايه ولا ايه ولا ايه، نتقابل بقى في فيديو جديد عشان هحكي لكم حكاوي وحكاوي وحكاوي من خلال باذن الله حكاوي القهاوي، حكاوي القهاوي وحكاوي من حياتي فعلا هحكيها لكم، يمكن تبقى عايزه الناس كتير قوي قوي قوي، وتدوها نصيحه برضو وهل انا كلامي دوت صح ولا غلط؟ هنستنى رايكم بقى في الكومنتات، يعني شوفوا ردوا علينا كده، ردوا عليها الكلام ده ايه بقى بالظبط. باذن الله. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الف سلام.